بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. عباس كنكوش ابن عم، شو اقول لك بابا؟ تريد وراي قبلت الزواج من كاظمية فدعوس. قبلت الزواج من كاظمية فدعوس. بابا، شو اقول لك؟ تريد وراي. بابا، شو اقول لك؟ تريد وراي. بابا، قبلت الزواج من كاظمية فدعوس. بابا، قبلت الزواج من كاظمية فدعوس. بابا، شو اقول لك؟ تريد وراي. بابا، شو اقول لك؟ تريد وراي. استغفر الله، بابا. بابا. بابا، بس خلينا نحكي. بابا، بس خلينا نحكي. استغفر الله. قل له لا، أصدقني. بابا، بابا. بس انا حاكيك اريد. بس انا حاكيك اريد. انت وين بيتك؟ انت وين بيتك؟ وين ابوه؟ ما ادري وين راح ابوه. ما ادري وين راح ابوه. بابا، بس خلينا نحكي. بابا، بس خلينا نحكي. بابا، بلكت المريض شوي. ها، والكاظمية شوي. كاظمية فدعوس، هل قبلت الزواج من عباس كنكوش؟ لا والله، انا احبها من زمان لما كنت اسرح بالغنم. بابا، صديق كذب، انا ما احكيكم، حبكم الله يخليه ان شاء الله، بس اريد افتهم، بس خلنا اقول. بس خلينا نقول. بابا، طينا عطوه انت. بابا، طينا عطوه انت. استغفر الله، شلون شغله؟ شلون شغله؟ ابوه وين راح؟ ابوه وين راح؟ انا شاب على السن. انا شاب من السنين. بابا، بس خلنا افتهم. بابا، بس خلينا نفتهم. ولك بس خلنا احكي. ولك بس خلينا نحكي. خرب دينك ودين السنة.